اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم، ومرحبا بكم على قناتكم تازية فلوق. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. Les amis، بزاف ديال الناس طلبوا مني نعطي الراي ديالي في موضوع ديال الساعه. Alors كيما كلشي كيعرفني كي دايره، كيعرف الافكار ديالي، bien sûr انا مع الحق وانا دائما مع الحق، واي حاجة فيها الظلم، فيها التعدو، فيها المراة تقاس، المراة تهان، انا bien sûr contre، وانا bien sûr احارب اي فعل فيه العنف وفيه التعدو. ولكن في هذا الموضوع هذا ديال واحد جوج ديال الناس اللي كانوا بجوج بهم يعني ماشي في الوعي الكامل ديالهم، وبجوج بهم كانوا يعني ناشطين، فرحانين، ناشطين ماشطين، تيتقامشوا، كيتعاضوا، داكشي كامل. وباش دوز هاد السنين كاملة وهاد السيدة هادي تبقى مصرة على انها بغات بشتى الطرق تخرج على حياة ديال الانسان وتبغي اقصى العقوبات الانسان اللي في يوم من الايام تقاسمت انا وياه واحد شوية ديال الوقت واللي انا ما عجبنيش فيه الحال، حسيت بالاهانه، حسيت بالحكره. Oui، ما عليناش، انا متفقه مع الاحساس ديالها ان bien sûr ما يعجبهاش الحال وانها تطالب بالحق ديالها. ولكن باش دوز هاد السنين كاملة ونتمناو بهاد القساوه هادي الحبس لشي واحد باقصى العقوبات، يعني حتى الحبس 6 سنوات ما عجبهاش الحال، بغات اكثر. ويعني ما نبغيوش ناخذ غير حقنا كتعويض، نبغيو ليه الضرر، نبغيو ليه الدمار، نبغيو ليه التشتات على واحد النهار اللي قمشتو فيه وعطاني بتصرفيقه. يعني تثبت il y a longtemps بان ما كانش فعل اغتصاب، ما كانش حتى شي سائل عندها، ما كان حتى شي حاجه، يعني كان كدمات الوجه اللي d'après الاحداث اللي تعاودوا تقامشوا داكشي ما سميتو وتضاربوا. باش انا نبقى مصره، يعني ما في يدوز هاد السنين كاملة نبقى مصرة على انني بغيتو يدوز اقصى العقوبات، هادي فيها خبث وفيها شي دافع من مور هادشي كامل اللي كتخلي هاد السيدة هادي تبغي الدمار لهاد السيد هذا. يعني كاملين حنايا كيوقعوا لنا مشاكل، كنتحقروا، كنحسوا بالاهانه، كنعانيو، كيتنصب علينا، كيوقع لنا بزاف ديال الحوايج، وكدوز الوقت، وإلا مثلا رغبونا ناس وصافي داز الوقت وداك الشيء. راه اي واحد فينا راه كي صافي كيبغي يدوز الحياه، كيبغي يدوز لحاجة اخرى، كيبغي يعيش حياته وصافي، ما كيتمناش بهذا الخبث هذا الشر لواحد الانسان اللي يعني اعتذر واللي دخلوا ناس واللي حاول يعطي تعويضات واللي بزاف ديال الحوايج. صافي كنبغيو ندوزو لحوايج اخرين. هاد السيدة هادي après 7 ans وهي مصرة انها تدمر هاد السيد هذا على عضه ولا قمشه ولا تصرفيقه، هذه فيها de l'exagération، فيها de l'exagération، وكاينه شي ان تما. يعني هادشي هذا كتير بزاف. حنا سمعنا باللي حتى الشاب مامي كان وقع له la même chose وكان وقع له اكثر من هادشي هذا، يعني كان تما ضرب وجرح ودمايات واغتصاب وخدا 3 ans de prison. وفي الحالة ديال سعد ما كانش هادشي كامل، ما كانش نهائيا، ودابا واخد 6 ans de prison وهي باغا تزيد دير استئناف اخر باش يزيدوا العقوبات، باش تزيد العقوبة اكثر. هادشي هذا حنايا ما قابلينوش، يعني bien sûr غير مقبول، غير مقبول، لان هاد السيد هذا à part le fait انه تياخد شي حوايج اللي كيخليوه يكون ماشي في الوعي ديالو وكيدير اغلاط، بشهادات كاع الناس اللي كيعرفوه وحتى انا كنعرفو، يعني حتى شي واحد ما معصوم من الخطا. واكيد اكيد ماشي انايا تنبرئ شي حد.